سلام، مرحبا بكم dans une nouvelle vidéo sur la chaîne Flamant Rose DZ. La vidéo تاع اليوم راح نوريكم فيها les accessoires تاعي. انا من عشاق les accessoires، يعني ماذا بكم ما تبالغوش في ال quantité كيما انا، mais حبيتكم تدوا معايا افكار وتعرفوا واش كاين sur le marché، وننصحكم بعض الالوان اللي لازم تحتاجوهم مع اللبسه تاعكم. mais قبل ما نبدا لكم la vidéo نقول لكم اللي راهي intéressée بمقتطفات من يومياتي وحبت تعرف شوية des détails عليا، شفتي هذاك السهم اللي راهو تحت الفيديو صندوق الوصف، cliquez عليه تلقاي الرابط تاع ال compte انستغرام ديالي، تلقايني بارطاجيا بزاف صوالح. même اللي راهي تحوس على la liste تاع جهاز العروسة يكون مفصل بال détail رايحة تلقايه في الانستغرام ديالي. sinon اذا حبيتي تشوفيه بالنصائح تلقايه على شكل فيديو في قناتي ونحط لكم le lien تاعو aussi. ودوكا نبداو la vidéo ديالنا على بركة الله. اول حاجة نوريها لكم هما هاد les boucles في ال doré. اذا ديتو quantité صغيرة تاع les accessoires يلزم لكم des boucles في ال doré مع la bague ديالهم، gourmette، سنسله، يعني ماشي شرط تشروهم كامل مع بعض، l'essentiel نتوما تنسقوهم. هادو كنت شريتهم 40,000 من واحد la boutique، دوك نوصف لكم وين جاية في بوفاريك. وهادو les boucles كنت شريتهم 60,000 من داخل ال marché تاع باب الرحبه في بليده. هادو جايين بزاف cute، وشريت لهم هاد الخاتم تاع البابيون. صراحة نسيت منين شريتهم، mais كي نديرهم نحطو assorti معاهم. شريت هاد les boucles ثاني جايين مدورين، وال pierres اللي فيهم لداخل راه يبان لكم ال noir، mais هو واحد ال gris foncé يبان noir برك. هادو شريتهم 35,000 من بنيامينه في بليده. البنات هاد les boucles المدورين يولموك تكوني طالقه شعرك، اما اذا كنتي دايرة des ondulés ramassés ولا حاجة محكومة شوية يليق تدي حاجة هكذا طويلة. même هادو شريتهم من بليده، حبست في l'arrêt تاع stop. après كملت الطريق شغل راني رايحة la boutique تاع وزارة العرايس، لقيتهم à gauche. عندي هاد les boucles نلبسهم بزاف كي نلبس حاجة في ال blanc. البنات هادو كنت شريتهم la boutique تاع بوفاريك اللي هضرت لكم عليها من قبل، ما على باليش est-ce que عندها une page، هذاك الوقت كي شريتها ما كانش عندهم page، mais دوك نوصف لكم à peu près وين جاية. جاية في بوفاريك ولاية البليده، بلاصة في بوفاريك اسمها 18 معمره بحوانت. كاين تماك ستاد، هي ماشي في ال côté تاع ستاد، في ال côté اللي en face ال stade، بصح تافونسي غير شوية على ستاد تلقايه. هاد la boutique ننصحكم بها، كبيرة و spéciale les accessoires تاع الشعر وتاع les bijoux، وعندها des modèles بزاف تحفة. وهادو les boucles هما ال préférés تاوعي البنات، هادو بزاف شابين كي ندارو في الشعر. جايين هادوك الدودونات في القطيفه noir شغل فوده، وشفتو كيفاش يبقاو يدلاو tellement نحبهم. شريت منهم زوج، شريت في ال noir وشريت في الغوج، شريتهم من الجرف طابله هكذا في la rentrée تاع ال marché تاع الجرف، وشريتهم رخاص، ما نقول لكم 25,000، ما نقول لكم 30,000، au maximum 30,000، ما شريتهمش فوق 30,000 و capable قل. même هادو les boucles شريتهم من بوفاريك، جاتني occasion من كنت ثما وجهزت بزاف صوالح منها. voilà جايين في ال rose. البنات هادو انا نلبسهم مع الجبب، هاد ال modèle exact كي نلبس جبات شابين تاع الهمه والشان، يعني في عيد ولا يجو ضياف ولا نديرهم. هادو شريتهم 35,000 ثانيك. هادو كنت شريتهم من بازار حمزة. البنات هادو ما شريتهمش وحدهم، جاتك شغل هكذا انتيكي فيه ثلاثة، فيهم هادوك ال simples الصغار معاهم. وما تنساوش البنات تدو هاد style تاع les boucles، هادو style يندارو في الدار برك مع الجبب. هادو كنت شريتهم 20,000 من عند وحده في الفيس كانت حاطتهم، وعندها كامل les couleurs. ديت هكذا في ال rose نديرهم مع جبه بيضة ومخدومه بال rose، وديت هكذا في ال noir. même هادو ال noir شريتهم 15,000، هادو تلقاوهم partout déjà عندهم بزاف ملي خرجوا. وهذه la chaîne كانت جات مع pull تاع صوف كنت شريته من بليده. voilà البنات، ودوكا نروح لكم لهذه اللي كانت جاتني cadeau، سلسلة مع des boucles في ال simple. هذه ثاني كنديرها كي نكون في الدار، يعني نكون لابسه جبيبه ولا بيجاما حاجة simple. وعندي هاد السلسلة اللي كانت cadeau من عند حبيبتي. هذه la fleur تتفتح جاية مقسومة في النص، وكي تفتحيها تلقاي كتيبة لداخل un message تحبي تكتبيه ولا اسماواتكم et tout. وهذه la chaîne كان شراها لي راجلي souvenir من بجاية، انا من عشاق الفضة. ويلزم على كل وحده فيكم تدي لو كان ساعة وحده، و de préférence في ال doré، باش نهار اللي تلبسي حاجة كلاسيك ولا simple ديري ساعة في يدك. انا هذه كان دارها لي راجلي cadeau، mais دوك نوريكم اللي ديتها معايا في جهازي. même اللي ديتها جاية في ال doré. هذه ما على باليش le prix ديالها، il faut pas نسقسو على les prix تاع les cadeaux. هذه ديالي كنت شريتها ب100,000 من بليده. انا هذه malheureusement تكسرت لي الزجاجة ديالها، donc مانيش نديرها حتى وين نريباريها. ديت معايا aussi هاد ال bracelet بالخاتم ديالو، كنت شريتهم les deux ب60,000 من واش اسمو داك البازار، اسمه بازار حليل، جاي في l'arrêt تاع stop في بليده. رايحين تحتاجوا حاجة في ال bronze parce que اغلب الجبب تاع الهمه والشان راهم يجوا مبيرليين ولا مخدومين بالبرونز. وعندي هاد la parure اللي ملزومه وتحتاجوها، surtout اذا ديتو في تصديرتكم ensemble في ال blanc، يعني شريتوه ولا ديتو une robe soirée. La couleur تاعو standard argent بال blanc، يعني تمشى لكم مع كامل الالوان. انا هذا vraiment استفدت منه، كان عندي من قبل ما نتخطب، كنت نلبسه مع robe soirée في ال noir بزاف شابه، وخبيته وجبته معايا. Donc même مور العرس كي يجوني عراس ونلبس تصديرتي عندي واش. وعندي هاد la parure اللي كانوا يصليو فيها في ساحة الشهداء، سلل معمر وانتي تخيري. هذا شريتو ب30,000 برك، ب30,000، وفيه كامل les accessoires ديالو، جاي argent noir ويتلبس مع les robes soirée. Voilà البنات ما تستهزوش بالسلل، mais ردوا بالكم تاني des fois ال prix يخدعكم، parce que انا صرات لي انا هذا صح ما ندمتش عليه، mais كنت شريت واحد اخر من نفس السلة، كشغل كي لقيت ال prix هذاك 30,000 كشغل ما امنش، قاعدة نقول غير ندي ديت هذا في ال rouge، mais كي رحت للدار لقيت بلي ما عجبنيش كامل وشريتو غلطه. البنات ما تنساوش ديروا les j'aime قبل ما نكمل لكم la vidéo. ودوكا نقول لكم شكون اللي تحتاج هاد la parure. هادي تحتاجها اللي تدي بلوزة وهرانيه، هادو هما les accessoires اللي جو معاها بزاف شابين. ال prix ديالو والله ما على بالي البنات parce que جاني cadeau. البنات نعاود نفكركم بلي راني نحط les stories ونحط مقتطفات من يومياتي في le compte انستغرام تاعي، تلقاوه في صندوق الوصف. وكما راكم تشوفوا هذا هو ال coffre تاع les bijoux تاعي، نتمنى يكونوا عجبوكم. ماذا بيا تخلوا لي les commentaires تاعكم، على بالي في les commentaires رايحين تقولوا لي كثرتي، mais الحمد لله استغليتهم كامل. C'est pour ça ما ندمتش، ندم على الحاجة اللي نشريها وما نستغلهاش. واللي ما حبتش تكثر تدي ensemble في ال doré، ensemble في ال argent او في ال noir باه يتمشاو مع كلش. ودوكا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم، ما تنسوش ديروا لي abonner في ال compte انستغرام وفعلوا الجرس على قناتي في اليوتيوب باه كل ما نحط فيديو جديد يلحقكم اشعار في التليفون. سلام حبوباتي.